حبيباتي، j'espère que vous allez bien ومرحبا بكم في la chaîne تاعنا، معاكم شيرو. بما انه هاد الفترة طولت عليكم، حاليا الحمد لله راني عاودت رجعت لكم. واول حاجة حبيت نقولها لكم اللي هي سنة سعيده. نتمنى ان هذا العام 2025 ان شاء الله يدخل عليكم بالسعادة وان شاء الله تحققوا كامل فيه واش راكم متمنيين. اكيد انا ما احتفلتش به parce que هذه ماشي من العادات تاعنا، يعني ماشي في الدين تاعنا اننا نحتفلوا به وكل شيء. على كل حال بغيت انا برك باش نتفكركم. اليوم حبيت ندير لكم جولة في المطبخ باش نوريكم شي هي الاشياء اللي زدتها هكا باش نبداو مع les vlogs تاعنا ان شاء الله والوصفات تاعنا. بما انني وعدتكم انني راح نرجع لكم بقوة ان شاء الله مع هذا العام الجديد، راح نبدا نحط لكم تقريبا كل يعني في الاسبوع راح نحط لكم ربع فيديوهات، ولا راح تكون فيها وصفات، تكون فيها فلوجات، مشتريات، يعني راح تكون بزاف فيديوهات متنوعة كما وعدتكم. الو حبيباتي، كالعادة لاول مرة تشوفين نقولها ما تنسيش انك تشتركي في القناه، تفعلي الجرس هكا باش يوصلك كل جديد. باش ما نطولوش، يلا on va partir نبداو. alors بالنسبة للجوله تاع المطبخ، هذا هو المطبخ تاعي. كان بزاف اللي كنت وريتهم المطبخ تاعي اخر مره، انا راح نعاود نوريه لكم بالتفاصيل تاعه، نخليكم مع التفاصيل وبعدين نعاود ندير لكم هكا نظره en général. alors هذا هو بالنسبة للمطبخ تاعي اللي راني شاركته لكم قبيلة برك تفاصيل خفيفة. على بالي بلي كاين اللي شافوه من قبل، mais كنت زدت فيه بزاف اضافات، يعني كنت غيرت بزاف ديكورات. اصلا انا من النوع اللي انني نحب بزاف يعني نغير الديكور. par exemple كيما شفتوا la chambre كنت المرة اللي فاتت اللي نصور فيها ونقعد فيها بزاف وريتها لكم، mais هاد المرة عاودت غيرت منها تاني. راح ن partage معكم المشتريات، واحد تاع الديكور اللي عاودت شريتهم، الغرفة تاع النوم تاعي الرئيسية، même حتى الغرفة تاع الضيوف راح نزيد نديرها معاكم نتوما يعني بالتفاصيل تاعها. كنت شريت لها بزاف صوالح، شريت des tapis، شريت même وسايد، parce que راهم يجوني احيانا ضيوف، راهم يجوني احيانا صديقاتي من بلايص بعيدة يبغوا هكا يقعدوا عندي هنايا، surtout كي نكون غير بوحدي. alors دائما نحب نجهز لهم هكا غرفة تكون spéciale ليهم، كل شيء يكون كاين تما، يعني ماشي حتى لهذيك اللحظة عاد نقعد نغير في الشرشف، نقعد ندير في صوالح جديدة وكلش. même حتى صوالح جديدة شريتها للمطبخ وكل شيء حبيت ن partager ها معكم في الفيديو تاع اليوم، mais قلت خليها تكون في فيديو بوحدها هكا باش ما يجيش الفيديو طويل. alors بالنسبة للنظره générale تاع المطبخ تاعي هذا هو كما راكم تشوفوا فيه. donc بالنسبة للمطبخ درت شوية ديكورات تكون شتوية، لانه المرة اللي فاتت كنت درت واحد الديكور اللي هو صيفي. اغلبكم على بالكم باللي كنت دايرة المرة اللي فاتت ديكور صيفي، كنت دايرة بزاف ال rose، mais هذه المرة دخلت عليه ال blanc وال rouge كما راكم تشوفوا. هادو ابسط اللمسات، يعني كيما هذه par exemple هذه راكم تشوفوا فيها هنا كاين تاع ال gold وكاين même تاع ال silver. donc انا كنت جبت silver. وحتى هذيك الشمع هادوك البنات هادو كان تزيدوهم غير في المطبخ تاعكم ولا في اي بلاصة، في par exemple الغرفة تاع النوم تاعكم ولا je sais pas يعني في الحمام. شوفوا اول حاجة يضيفوا لكم واحد الدفء، يعني غير تشعليها تكوني par exemple قبلها باردة، غير تشعليها تحسي بالدفء. donc انا نحب بزاف الشمع، نحب نضيفهم هما وهادو الاضاءات. هادو الاضاءات ثاني من لين نوض الصباح، parce que هنايا في المانيا عندهم شوية الجو دائما كئيب كما راكم تشوفوا، الجو تاعهم دائما يعني داير كيما هكا. donc نوريكم، شوفوا الجو تاعهم دائما مغيم، يعني هذا الجو دائما نصيبوه كيما هاك. كشغل ملي تنوض الصباح تقريبا كانه المغرب راه رايح يأذن ولا شفتوا هذاك الجو في الجزائر هذاك تاع 6 7، هذا من 9 تاع الصباح ولا من 8 تاع الصباح تلقاو الجو كيما هاك. alors هذه حاجة ماشي شابه. donc هذاك علاش انا نحب بزاف الاضاءة في المطبخ تكون كاينه. احيانا انا اصلا ما نحلش النافذه، نحلها برك الصباح كي نبغي هكا شوية باش la cuisine تتنفس لي، ولا كي نشوفهم يطيبوا ولا، parce que انا هنا ما نقعدش بزاف. قلت لكم انا هنا نقعد برك كي نبغي نصور معاكم des vidéos ولا des vlogs، parce que اغلب الاوقات راني نقعد غير لتحت، parce que شوية مع الحمل وتقاليد دركا اللي ما على بالهمش بلي راني دخلت في الشهر الرابع، donc وليت نحس بروحي ثقيله، ما وليتش نتحرك بزاف كيما كنت. حتى اني الجامعة مانيش نروح ليها بزاف، المحاضرات تاعي les polycopes راني نديهم برك من عند صاحبتي. donc يجعل ربي ان شاء الله يقدرني باش نكمل هادو الشهور اللي هم باقيين، parce que راني حاسه بلي مرحلة صعيبة بزاف وما باليش كيفاش راح نعديها، surtout كي راني وحدي، يعني ما كانش اللي par exemple جازت على هاد المرحله. En plus de ça، البنات اللي معايا هنايا، بالنسبة لصديقاتي اللي ساكنين معايا هنايا في المانيا، كاين وحده من السعوديه، حتى هي راهي enceinte وراهي بعيدة على la famille تاعها، donc حتى هي التجربة تاعها الاولى. Alors احيانا نمشي نشكي لها هي، c'est pour ça شفتوني راني شوية مطولة عليكم، ما نقدر بزاف وقت في الانستغرام ولا في اليوتيوب. علاش؟ parce que اغلب الاوقات راني نقعد معاها غير هي، نمشي يا خطرات نقعد نبات عندها تما، يا خطرات تجي هي عندي هنايا، نخرجوا مع بعض هكا باش فهمتوني، انا نواسيها وهي تواسيني باش نطلعوا ال moral لبعضنا. حتى سلمى اللي معايا هنايا يعني ما عندهاش اطفال ولا، عائشة صح مرا كبيرة وكل شيء، mais ما نبغيش نحشم باش انا نسقسيها في هادو الصوالح، malgré que حتى هي متهليه فيا الحمد لله. وبالنسبة للام تاعي ما نبغيش نعييها في هادو الامور، فهمتوني. Alors بالنسبة المهم الفكرة تاعي انا اللي حبيت نوصلها لكم اليوم، اللي هي انني راني رجعت لكم باش نصور لكم les vidéos. على بالي بلي كانت فترة صعيبة باش انني ما حطيت لكمش فيديوهات، surtout كنت وعدتكم شحال من مرة انني راح نعاود نحط لكم فيديو، mais هاد المرة ادعوا لي ربي ان شاء الله نعاود نرجع لكم نحط لكم فيديوهات بشكل مليح. برك الناس محتاجه الدعم تاعكم في التعليقات هكا باش تحفزوني. اذا شفت الفيديوهات عليهم بزاف les likes، اذا شفت بزاف الدعم تاعكم في التعليقات انكم تشجعوني باش نرجع لكم، اكيد راح نحاول انني نحط لكم chaque fois des vidéos، parce que على بالكم بلي هاد الفترة تاع ال congé وكل شيء ما عادش نقراو في الجامعه، donc راني قاعدة غير في الدار، راهي باقية انا تقريبا واحد السيمانة ولا وندخلوا نعاودوا نرجعوا. donc انا قلت بلي نعاود نرجع لكم هكا باش يرجع لي هذاك الحماس وهذاك النشاط باش نعود ن partager معكم كلش. Alors حبيباتي، الفيديو تاع اليوم كان هذا هو، j'espère ان شاء الله يكون عجبكم style تاعي بالنسبة للمطبخ. اكيد هذه بالنسبة للغرفة الثانية اللي شاركتها معكم بعد الغرفة تاع التصوير الرئيسية اللي كنت وريتها لكم. بالنسبة لغرفة النوم نعتذر منكم ما نقدرش نوريها لكم لانه الزوج ما يحبش انني ن partager معكم هذوك العفايس. الغرفة تاع النوم هذه يعني تقعد في الامور الخاصة بالنسبة ليا، يعني ما لازمش تتشارك مع الناس. بالنسبة للغرفة تاع النوم تتبلع، ما كان حتى واحد يقدر يدخل ليها. حتى انا بالنسبة للعاملات، انا غرفة تاع النوم انايا اللي نقيها، ما خليهمش حتى انهم يدخلوا لها، نبلعها بالمفتاح ونشد المفتاح عندي. حتى انا كي اخر مرة قلت له بلي انني راني حابة نصور فيديو باش نوريهم غرفة تاع النوم ولا باش نوريهم بقية الغرف وكل شيء، ما حبش اصلا. كنت قلت لكم بلي راني نحوس باش انني نحبس نصور les vidéos في اليوتيوب في الانستغرام، mais الحمد لله هداه ربي وقال لي بلي صوري بصح قعدي غير في المحتوى تاعك. C'est pour ça انا راح ندخل لكم شوية روتينات، شوية وصفات، même اذا خرجت برا des vlogs ولا هكا نعود نصور لكم، خطرات نخطف لكم، surtout كي ما يكونش هنا، parce que على بالي بعد كي يشوف الفيديو صاي يتحط ما راحش يزاف. ونتمنى على ما جاي ان شاء الله، منا على ما جاي يعني في الطول نعود نوسع عليكم القناة باش تعاود يعني يتصور لكم كلش، فهمتوني؟ يعني اي حاجة نتوما تطلبوها مني راح نصورها لكم، surtout من ناحية تاع الديكور، من ناحية تاع الوصفات، الروتينات، من ناحية تاع التجميل، اي حاجة انا على بالي بها راح ن partager ها معكم حبيباتي. Alors كان هذا هو بالنسبة للفيديو تاع اليوم، j'espère ان شاء الله يكون عجبكم. الا حبيتوا نذكر اي حاجة ولا الا حبيتوني ن partager معكم اي حاجة خلوها لي تحت في التعليق. دوكا ما عليا غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم ونشوفكم في الفيديو الجاي حبيباتي. واللي ماشي مشتركة في القناة نقولها حبيبتي ما تنسيش انك تشتركي في القناه.